اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم. اليوم جايب لكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم مقطع Rocket League اليوم من الصفر. خلونا نبدا على السريع، يعني مثل ما شفتوا ال rank حقنا قبل كان champion 1 division 3، فالحين بندخل بنلعب بالفينيك. قبل ما يبدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، كود رايتم شوف VSL، موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، كود VSL يخصم لكم 3%، واذا شريت ارسل لي في انستغرام وانت شاري باذن الله بعوضكم نص المبلغ. يعطيكم العافية، خلونا نبدا. بسم الله. اول game. okay لا يا خوي، لا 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 ما تصدمني. nice boost، ما ودي يطلع يا boost. الله عليك يا خوي، والله اسطورة. close close، امشي. okay okay okay، شادين حيلهم والله. لا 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 لا، لا هدف هدف. nice. okay okay thank you. قهرني والله قهرني، ادري انه بيصدمني ما اقدر اسوي شيء. عطني الكورة يا خوي. انا ليش سويت كذا ترى ما ادري. حلو يا خوي والله ابغى يصدمه. nice nice. الخم الخصم هذا ايش فيه يصدم؟ اي استح، ليش استح؟ والله العظيم قهر. شوف الصدمة، شوف ال timing حقها، حتى ما قصد اتوقع. ما عليه ما عليه، اول هدف اول هدف عادي شباب عادي. نقص المرمى. يعني shoot، الله عليك، nice shot يا شيخ، nice والله. ال kick off حقي تعب الله، تكفى. اتوقع ما مع boost خوينا، خلينا ناخذ بوستاتهم. انا اللي صادمه انا يا شباب، ايش فيه؟ والله قهر والله اني صادمه. close close يا خوي، اخذ ال boost، امشي easy يا خوي، نقش. لا خوينا الله يهديه طقته خايسة يعني. nice، مشي مشي، بلك شيء. انا ما ادري ليش قلت nice باللحظة هذه اصلا. ما عليه ما عليه ما عليه، لو بلك هنا مرتدة. يا رب يروح. كيف بلك ما ادري ترى، ما ادري ما ادري. يا عيني يا عيني يا عيني، اخ يقطع ام القهر. لا خوينا قاعد معي قاعد نفس المكان اللي قاعد فيه انا، احتريهم. خوينا ما ادري ايش كان يسوي هنا صراحة، يعني انا خشيت من هجمة خوينا كان موجود. ما عليه ما عليه، يعتبر غلطي من البداية. والله no boost. ال shot الخايسة. ماشي ماشي، ما تعودت على الفينيك. okay okay، ايش يسوي ذا؟ كيف صدمني؟ اي لمسه تفجير، ايش فيه؟ والله غبنه. لا لا هذه هدف هذه هدف هذه هدف. وش طقاته ذا سوالف؟ ايش فيه؟ لا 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 يا خوي حرام. انا ليش سويت flip على ورا ترى ما ادري. اصلا ما كانت كذا في المنظور الشخصي حقي، ما كانت كذا ابدا، بس okay. يا عمي هذا يبلك هي شيء، الكرة نقشتها فوق انا. حلوة حلوة حلوة، بس يبلك هذا. ليش تتركه تكفى ليه؟ okay. حاولت اني اصدمه بس نط. لا تكفى، لا لا لا، لا تقول لي هدف عاد. الله هدف، الله طلع من ال game اصلا. ودينا على ال game الثاني، لازم نشوف اليد، لازم نشوف ال control، ال roll، ايش السالفة؟ اي يسوي ال roll قبل شوي، نقدر على ال game ان شاء الله. روح يا خوي. الله عليك يا عيني، great pass. الخم اللي ضدنا من الطقه او ال kick off هذا. ما في boost. يسار. حلوة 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 يا خوي. shoot. ايوه ايوه ايوه. Close والله صدوها. ليه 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 كذا ليه؟ الله وش الحظ اليوم؟ والله الحظ مدمر مرة. easy يا خوي، easy هدف، easy هدف، easy هدف. يا الله كل الكور تتبلك. يا الله كنت ناوي انقشها من فوقه والله. روح روح يا خوي روح. الله عليك. لا ضاعت ضاعت ضاعت. يا الله وش صاير؟ عارض قائم كل شيء خلاص يا ابني. لك الألم. بلك أبلك أنا. أنا ايش سويت هنا؟ أنا ايش سويت؟ لا ما تصدمني أنا، ما تصدمني يا خوي. يعني شكرا شكرا يا رب هدف. يوه لو انه اقوى بس. كان اول مرة تصدم معي في المقطع. يعني خوي يمين جروت فوز. والله اسطورة. nice nice ال assist. صراحة ما توقعت انه يسوي assist، لكن قلت خلني اتقدم معه يمكن تصدف، يمكن يناوب بالغلط. في انه تجي مباراة حامية يا شباب، مباراة حامية. والله مضبطه يا خوي. لا لا ما تاخذ ال boost تكفى، هي تكفى من اول يا اخوي. Great pass، بس ما اقدر اقول الا great pass. راح فجر هذا الشخص، شوف يبغى يفجر اصلا من اول. Nice والله nice. يلا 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 عوضنا ال game الاول يا شباب، 4 اهداف. صراحة ما قصر الخوي في ذا ال game. حلو حلو حلو، assist هذه، assist assist. الله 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 قاريها. اتوقع انه مو طاقي هنا. Nice nice nice. وين thanks. بسم الله على اللي بعده. الحمد لله اني طقيت اي شيء. لا تكفى. اوف يا ال assist. والله لو يروح خوينا يجيبها يا ساتر. لا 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 مستحيل مستحيل اللي صاير. انسحبوا يا ساتر ال assist. والله يا assist بينهم كلهم. خلاص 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 لا تكلمني. اتوقع هذا ال game بيكون افضل game في المقطع، اتوقع اذا اخذ ال game الاخير. بسم الله. Okay okay عطى ثاني خوي. لا اجا جاب العيد. طقة الريوس هذه ما لها اي داعي، اقسم بالله ما لها اي داعي، بس okay. انا ليش نطيت قبل؟ اوه تكفى. اوه nice. والله اعطيته رفسه خلاص. يا ساتر شوف الرفسه، شوف الرفسه بس. اوب ان العارضة لفت بي قلت طق اي شيء بس. كيف ضاعت؟ كيف ضاعت؟ والله توقعت خلاص double triple goal. Okay وين بيروح ذا؟ ضيعها. لك يا خوي. Assist سليم. خوينا شطفها، ما عليه ما عليه ما عليه. Block كليم هنا. نبغى boost نبغى boost. Nice خوي nice nice nice. بلك تكفى. لا حرام حتى ما جاب خوينا وانا قاعد ابلك. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. والله قاعد نضيع اهداف صراحة. الله يقهر. تاخر شويتين انا. What صار؟ ناوي يبلك يعني، قال لي انه بيصد لو كنت سريع بيصد الكورة وبيضبط ال kick off، بس جاب ام العيد. كورك خوينا وين رايح وين رايح؟ يلا يلا خوينا assist ثاني assist ثاني. تكفى. والله ترى ناوي assist، والله ناوي assist، هذا اللي قدرت عليه صراحة. انا سيارتي تقلبت في حط وصار اللي صار، قاعدين نبلع بلعات قبيحة. تكفى يا خوي. ولا لك. اوه حلو حلو حلو. ما معي boost ما معي boost، لازم ارجع. هدف. يوه حلوة الحمد لله. والله game غريب اقسم بالله. Nice. Close. خوينا صدمك مو انا. مريض ذا. يا ساتر يا ساتر البنش. يا ساتر جبت ام العيد. لا لا لا. اعطونا رايكم وش نلعب السيارة في المقطع الجاي، وانا اراكم على خير في امان الله. سلام.